أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله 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 الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.